السلام عليكم. لو عايزة احط صوت للشحن التليفون، بدخل على اليوتيوب واختار الاغنية اللي انا عايزاها، بدوس على شير واعمل كوبي لينك، وادخل على برنامج ادارة الملفات اللي انا حملته، وبعد كده بدخل على رابط التحميل واعمل بيست لللينك اللي انا عملته كوبي، وبستنى الاغنية تتحمل. عند اكتمال التحميل هيطلع عندي ايقونتين، هختار على الصوت وبعد كده ادخل على ملفاتي، وادخل على اغنية حسين الجسمي، وبعد كده اعمل تعديل الصوت واقطع الصوت للجزء اللي انا عايزاه، وبعد كده اكتب تم. بعد ما اضغط تم بضغط على الثلاث نقط اللي جنب الاغنية المعدلة وادوس على مشاركة، وبعد كده سيف تو فايلز واحفظ اون ماي ايفون. بدخل على برنامج اسمه شورت كات عشان اعمل شورت كات. البرنامج ده اصلا موجود في الايفون. بعمل جيت فايل، وبعد كده هضغط على علامة الزائد مرة تانية واعمل بيز 64 انكود. بختار البيز ده، وبعد كده بضغط على الزائد تاني واكتب كلمة كوبي واختار اول اختيار يطلع لي. بعد كده بدوس على كلمة كنسل عشان اعمل سيف شورت كات. بكتب الشورت كات باسم ميوزك مثلا، وبعد كده بضغط done. بضغط على ميوزك اللي انا عملتها الشورت كات، وبضغط الاغنية المعدلة بتاعت حسين الجسمي، وبعد كده ادوس على الزائد تاني واعمل شورت كات جديد واعمل اد اكشن، وبختار تكست. بدخل جوه التكست وبعمل بيست للكلام اللي عندي. الكلام ده بيكون جالي لما اخترت الاغنية بتاعت حسين الجسمي. بعد كده بضغط تاني، بعمل اد تاني لبيز، بغير الانكود اخليها دي كود، وبضغط تاني بلاي ساوند. بعد كده اكون خلصت الشورت كات التاني. بضغط على كنسل عشان اعمل سيف شورت كات، وبكتبه باي اسم، ممكن اكتبه بي. بضغط على اوتوميشن، وبعد كده ماي شورت كات، create personal automation. بعد كده بختار charger in connect next add action. بختار من الابس، بختار شورت كات، برنامج شورت كات، وبعد كده بختار run شورت كات. بعد كده بدوس على الشورت كات، بختار الفايل التاني اللي عملته الشورت كات اللي عملته بي، وبعد كده بعمل next، وبعد كده بقفل ال ask before running، بقفله، بدوس على don't ask، بعد كده بختار done وبشحن التليفون. حبيبي بالبنت العريض